ديرهم. ودك تقول هل اليوم حتى كان متقاعد اليوم سفير، يقول حتى كان متقاعد اليوم سفيرهم وميلة تركان الوقت ولا تهبلهم. ناس عندهم تاريخ وافضال خيرهم علي ناس غير الناس ما تحسب لهم، وعاشوا وكرزوا وميار في ظل ميرهم، وحيجة لواطة تعير ما عاد قبلهم، وكانت لا تجمع علي بنديرهم، والناس في المجردق واجدات تقلب لهم، واللي تو كرز كان راعي حميرهم ناظره يكنس في زرايب زبلهم، واللي تو كرز كان راعي حميرهم وناظره يكنس في زرايب زبلهم، والناقرت مواعر عليك نقيرهم سعدته وهو ما زاد ما بات حبلهم، وتضايق عليك ان كان جاك نذيرهم اياما وهو ما زاد يرزم طبلهم، وان كان جيت بالطيب عسل من غيرهم تاكل وتاخذ من غلمهم وبلهم، وكان جيت بالطيب عسل من غيرهم تاكل وتاخذ من غلمهم وبلهم، ايام الغديد رسن فيه خبيرهم ناس طيبة وتاريخ ما طيب لهم، وكانت عيون الناس تحسد غفيرهم، وكان يتمنى كل حد يقرب لهم، ويعزم ويذبح للضيوف صغيرهم هذول الكرام فيهم وفي اللي قبلهم، وكانوا ضراو الناس كانت تشيرهم، ولا عند هلهم كم ميرة عبلهم، ولكن لواهم وقت لين ذكيرهم، وفيهم طمع مندوهم شنبلهم، وبدن وشايحهم وشاوي ذخيرهم بدار عيق بريت الزمان العبلهم، واللي قبل يلبس من ملابس حريرهم عليه وين ما لفوا اليوم خرب لهم. واللي قبل يلبس من ملابس حريرهم عليه وين ما لفوا اليوم خرب لهم، ولا يشحتوه القدر حاجات عيرهم ويقيموا افضال القدر لو سيب لهم، ولا نريد نشهد زور في تزويرهم، ولا اللي تاريخهم كاتب لهم، ويردع يميل بكم بيشه فقيرهم، ولا طلبوا مني شكر لا نكذب لهم، ونا يعرفوني ما شقيت بليرهم اياما الريح تدور وتحطب لهم، ولا اللي سابق قباب من جيرهم، ولا جيت تم جدوب لا نجدب لهم، ولا كان بعد شوية مغاير شعيرهم لقيت شكرهم للواد كي واجب لهم. هذه الكلمات اللي قلتهم في طرف.